اكو بنوته حلوة كلش cute، الله يستر عليها. مرحبا. مرحبا. جمال. تسلمي لقلبي. انت من وين؟ من سوريا. حياك الله، شنو هالجمال؟ تسلمي لي عيونك الحلوة. كلكم حلوين. من بعدكم حبيبي. خجلتي عمري. اهلا وسهلا فيكي، نور هلا، رمضان كريم، نشكر الله. الحمد لله والشكر، رمضان مبارك عليك، خير وبركه. عليك يا رب حبيبي. ايش صار لك ايش قد ببغداد؟ شي سنتين ونص. سنتين ونص، زين شنو الكلمات اللي حفظتينا اياها؟ ايش بيك؟ شوفي ايش بيك؟ ايش بيك؟ ماكو. شنو رايك؟ شنو رايك؟ طيب انت تصومي؟ هلا انا مسيحيه. يا عمري. بس كثير حلوة الاجواء عندكم، حبيت الاجواء. شرفنا. هون، تسلمي لي. لازم انت هم تحكي لي عن روتينكم بالصيام. هلا نحن صيامنا بيكون هو بعيدين، بعيد منهم بيكون 40 يوم، بيكون صيامنا عن اي مشتقات حيوانيه، يعني عن اللحوم، الالبان، الاجبان، هيك قصص. يعني تاكلون؟ اي شيء نباتي بس. عمري، بس طماطم؟ يعني اي شيء نباتي فينا ناكل. الف عافيه. حبيبي، تسلمي لي، تسلمي لي. طيب اهلك وين؟ بسوريا. بس انت هنا؟ تخرجت وطلعت. طيب ما عايشه ويا عائلتك نهائيا؟ لا لا، طلعت، تخرجت فيزياء، علوم فيزياء من سوريا و ما شاء الله، الله يرزقك. لهم، تسلمي لقلبي. طبعا بغداد بيتك الثاني. حبيبي. ما اعتقد حسيتي انك بغربه. والله حسيت كانه حرفيا بين اهلي وناسي. والله العظيم صحيح. تسلمي. لأنه اني من رحت لسوريا حسيت نفسي بين اهلي وناسي، لان احنا ما بيناتنا حدود. تماما، هو احنا واحد اساسا. يعني ما تحسين اكو حدود وبلد ثاني، وكلش حلب تشبه كردستان العراق، تشبه الموصل، فتشوفين اكو تشابه كلش قوي بين محافظاتنا ومحافظاتنا. حبيبي، ميت اهلا وسهلا فيكم، اساسا هن اخوه يعني حبيبي. انت الله يحفظك ان شاء الله. شنو شغلك؟ كابتن صالة وباريستا بنفس الوقت يعني. okay، شنو يعني okay انت كابتن صاله، شنو الاشياء اللي تسويها غير انك كابتن صاله؟ بشتغل عصاير، حلويات، قصص. هو يعني قصدي تشتغلين بيه. بشتغل بايدي وكابتن صالة. يعني حركات واداريه وصعبه؟ يعني هلا اول ما اجيت انا ما كنت بعرف شيء يعني، بس شوي شوي تعلمت. نتقدم نطلعها، حمزة يريد يشوف الشغل اللي انت تشتغلي، خلينا نتقدم انا وياك شوي شوي. احكي لي كابتن صاله وشو؟ او فيك تقولي يعني خلفة باريستا، يعني مو باريستا. ما شاء باريستا يعني. ما شاء الله، لا بطلة انت. تسلمي لقلبي حبيبي. هلا هلا اي مواليد انت؟ نحن انا عمري هلا 28 سنه. ما شاء الله، ما مبين. حبيبي، تسلمي لي. الله يحفظك. عمري حبيبي، تسلمي لقلبي. شو وقت ناوية تروحين سوريا تشوفين اهلك؟ قريبا ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. هم يجون؟ لا، انا رح اروح ان شاء الله. تروحين تشوفيهم؟ زيارة وبرجع. ان شاء الله، مليون هلا بيك، تروحين وترجعين بالسلامه. يابا حمزة يقول لي روحوا شوية يم هذا، خلينا okay. نشوف شنو الجمال هذا. شغلك انت؟ هلا لو انت هذا بس تجهزين. نحن اساسا هون وكاله امريكية اسمها Oh My Buns، بالطابق الثالث موجوده. اغلب الاشياء بتجينا جاهزة من الوكاله، نحن بنكون عنا الترتيب، التزيين، بس العصاير، الميلك شيك، القصص، القهاوي كلها تحضير fresh. نحن، وال fresh fresh، ال buns اللي بيكون عنا fresh يعني. الكوكيز يمكن اطيب كوكيز ممكن تذوقيه. تسوين اعلان لو صدق؟ تسوين اعلان؟ هلا انت رح تذوقي وتجربي وتحكمي. حبيبي، الله يحفظك ان شاء الله. انا اريد هديه، ما اسال هالسؤال، ما راح اسالك السؤال. اعطيك هديه حلوة تلوق لوجهك، بما انه انت ساكنة وحدك. هذه هديه مقدمه من شركة اوسكار لتجاره الاخشاب واكسسوارات المطبخ، عنوانهم شارع فلسطين مقابل وزارة الداخلية. تزوريهم وتاخذين هديتك بالف الف عافيه. تسلمي لي، شكرا كثير، على راسي. نشوفك بخير وعافيه. ان شاء الله تضلي بخير، يا ميت اهلا وسهلا فيكم. على عينك حبيبي انت، مع شكراً. السلامه. حبيبي. عمري انت. بس مع لازم تذوقي الكوكيز قبل. خلاص، ان شاء الله اجيك، احنا العائلة موجودة هنا، خلص الحلقة واجيك. هلا بس تخلصوا، okay. جيتك، مع السلامة حبيبي انت، فدوى لوجهك.